فاسقين، على هذيك يبغوا الفسق. لو كان هما ترباو احسن تربيه على كره القدم، احسن تربيه اشترباو اشترى، كون ما راناش في المشاكل. الهضرة تاعهم بنادم مخلي اللي كنا نقولوها لكم وقلناها لكم، انا والله لا كنت عارفها وكنت نقول لكم راني في 3 سنين وانا نهدر. يا ودي ها كيفاش ها ما تشوفش في فيغولي ولا تشوف في مبولحي، شوف لي راه قدامك، ما تخرج الصباح تصيبو قدامك. هذاك هدر عليه. هما فيغولي وابراهيمي ومحرز متربيين احسن تربيه، متربيين في كرة القدم، رباوهم ناس قراوهم على الرياضة. شتيالا اللي يخرج عاقل، اللي يخرج خاطيه كاع المشاكل، ما خرجوهمش كيما تاوعكم نتوما ضار. المهم يدلوها. انا المهم شوف اقسم بالله لا هضره تاع les présidents كي دايرة، وهضره تاع كيما هادو اللي مع les présidents يجمعوا يدلوها. اودي المهم يلعبوا، المهم يهنونا من ريسالنا، يربحوا اليوم، واللي يروح يضرب الكوكايين، اللي يروح لا يسهل عليهم. المهم يجيبوا لنا 3 points ولا يسهل عليهم. صح لا نتوما هذه ما تحوسوش عليها، ما ربيتوش من الصغر من la base، على هذيك دروك راه طايق عليكم. président يلعبوا معاه، يعنقوا فيه، يدمروا فيه، يراخروا فيه، يحذر فيهم، يهدر معاه. Président من يوقف كيما هكا والله لا ما يجمد لك في كرشك، اللي قل ما يحبس في كرشك. Président ما بقاش. وين راهم هذو les présidents؟ وين راهم؟ وخروا، خلوا الناس اللي يبغوا البالو والناس العاقلين يجوا. هضروك président clochard، شكون اللي غادي يجي؟ شكون هاو؟ شكون اللي غادي يجي دروك؟ Président حاجة clochard، بنادم clochard واقف كيما هكا، شكون اللي غادي يجي معاه؟ ما غاديش يجي معاه طبيب، ما غاديش يجي معاه، ما غاديش يجي معاه واحد واعي في راسو وناعل الشيطان ولا مكاش. هاو نهضروا، راكم باغيين نهضروا لكم الصح ولا نكذبوا عليكم كيما هادو ما يكذبوا؟ لا نكذبوا نقولوا لا président لا مليحة، لا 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 لا، يجيبوا لنا الناس clochards في طول، ننجحوا بال clochards ننجحوا. الحاج محمد روراوة لو كان جاي يجمع معاكم ويجمع معاكم في les bars كيما كنتو نتوما تجمعوا في les bars، كل الحاج محمد كاع الناس تبغيه. هاي في التلفزيون كاع دورو، لا الحاج محمد تاعنا، لا نبغوه، ويعطيكم الدراهم ويجيب لكم les cadeaux. يا ودي تاعنا الحاج محمد، الحاج محمد تاعنا ونبغوه، بصح مي جا خاطيه الجامع دارو الادارة، يروح وين ما يروح يشرف الجزائر. راجل اللي باين في كاع الدول، وين ما يروح يلقاو. شو نيجيريا، نيجيريا بكري كنتو déplacer نتوما نيجيريا، كان يجي رئيس اتحادية يجي عندكم يسلم عليكم ويحوس عليكم، كانوا يرسلوكم كاسكروطات. نتوما بروحك كنتو تهضروا، كانوا يجي شو وين وصلنا، القيمة تاع الجزائر وين وصلت. شوف président تاع نيجيريا جا تا للستاد يحوس على الحاج محمد، وين راك؟ روح تروح تبات عندي. قال له لا، وبالك شتا يهدر معاه ب les gestes اللي بنادم يفهم، اللي بنادم يفهم ب les gestes. شا كان يهدر معاه في الكاميرا، غير تشوف كيما كيعرف بلي يعرض فيه. شو القيمة تاع الجزائر، تاع وين وصلت تاع الجزائر. بصح ما تجوش نتوما تطيحوا على واحد اللي يكون كيسموه patronné العام اللي فات، président patronné، شا يعرف الادارة تاعو وين خدمته ويروح لداره، خدمته يروح لدارو، يدخل على 5 تاع العشيه. الناس كاع طايحة عليه، كاع طايحة عليه، كاع الناس طايحة عليه. À la fin شيبو يبغوا واحد. ما نزيدوش نكملو، ما نزيدوش ندخلو في التفاصيل، خاطر كاع الناس عارفتها، كاع الناس عارفه اش كاين. بصح شوف un club اللي ماتوا عليه رجاله وفيه شهداء، شو وين وصل؟ وصل يجوه ناس لا تربيه لا اخلاق لا والو. joueurs كي دايرين مدخلين لي، ماشي كاع، ماشي joueur تاع هذا اللي راهم يهضروا عليه، كاع les joueurs هذه كاينه في كاع الجزائر، كاع les joueurs كاينه عندهم هذه، يعطوا تيكيات، يشو تيكيات، يخونوا تيكيات، يخونوا، يهرسوا في les vestiaires تاع l'adversaire، كي يروحوا يديبلاصو يجوا خارجين يدو في الدوش يهرسوا، يقلعوا اللوح، يقلعوا ديك تاع اللي يعلقوا فيها، يقلعوا كلش، يديروه كلش. انا نقول لكم انا ما نقراش، تادو يقولوا لي. ومشي كاع لعبه، حاشا، كاين الا من رحم ربك، كاين يفهمك قراد برك اللي عاقلين يحوسوا الرياضة. عاقلين وكلش، بصح الاغلبية متغلبه. مي تسيب خمسة تاع الناس و200 بنادم كاع قباح، يولوا يبانوا لك كاع قباح، ما كاش كاع واحد، كاع ولاد حرام، ما كاش كاع يبان لك ولد حلال. على هذه رانا نتكلموا يا ودي، ليق نتوما تهضروا الصح كيما راكم تهضروا دروك. درتو خطرة تشكروهم، خطرة تدوروا عليهم، خطرة فهموا رواحكم. راكم فيها 3 سنين وانتم جايبينها. كاين la pâte وكاين ولاد، كاين لاعب محلي، كاين لاعب محلي ماجر. اللاعب المحلي راه يخدم ب les fumigènes، راه يدخل les fumigènes، يخلص 60 مليون في partie ولا 20 مليون في partie، à la fin تصيبو يبيع في les fumigènes، متفاهم يبيعوا les fumigènes. آيا ها الجوارات، ها اللاعب المحلي. و les présidents كانوا بكري من يقعد كيما هكا في المقرات تاع الفريق، يقعدوا يتفاهموا، يشربوا بالضحك واللعب ويخرجوا بنتيجة. ما يروحوش يجمعوا في القهاوي ويجمعوا في les bars مع الشواكرة تاوعهم. حنا رانا نتكلموا في الصح. وبكري ما كانش كاينه هذه الاذاعات تاع التشيطين، تاع الشواطين، هذو الاذاعات تاع ال sport تاع الشواطين. انا من الاوائل اللي كنت متمني باش نشوفوا اذاعات تاع sport، بصح مش كيما هاك، ما كناش نقارعوا كيما هاك. التخلاط، التخلاط برك، اذاعات التخلاط والتبهديله، والناس يضحك علينا، الجوارين راهم يضحكوا علينا. رانا جايبين لكم، رانا نقول يا ودي نعلو الشيطان، الناس يضحك عليكم يا ودي، الناس يضحك عليكم يا ودي، الناس يضحك عليكم. بصح نتوما نع الشيطان ما تعرفوهاش، تعرفوا الشيطان، الخير ما تعرفوش. تعرفوا الشيطان بصح الخير ما تعرفوش. الفتن والقدام دروك داروا فتنة ما بين بطروني، وداروا فتنة ما بين تاع باتنا، داروا فتنة وهران جايه. دروك الفتنة وين راهم يحوسوا عليها خويا؟ وين راهم يحوسوا عليها؟ راهم يحوسوا عليها ما بين الساوره وسطيف. صعيب قلعوا فيها، قلعوا فيها الفتنه، قلعوا فيها. خاطر علاه؟ التخلاط تاعهم، اذا تروح منا ويقولوا عندك حق الرد، ومن بعد يروح عند هذاك يقولوا عندك حق الرد. تشوف وين وصلنا؟ وصلنا للتبهديله، وصلنا للمقتله. هذه مقتله راكم ديروا فيها، هذه les crimes اللي راكم تشاركوا فيهم نتوما باش تخلصوا، باش ديروا، باش تدوا الدراهم، باش تبينوا الاوريدو بلي راكم تخدموا. صحيح خدمة تاعكم هي كاينه اوريدو، خدمة تاع اوريدو، هذه كاس تاع اوريدو، اوريدو كلش ممنوع باش ديروا اعلام تاع الجزائر في الاذاعات تاعكم. لا كاش راكم تسمعوا فينا غادي تولوا ديروا علماوة تاع الجزائر، ممنوع باش ديروا، مانعين عليكم القاطع الشركة تاع اريدو باش ديروا اعلام تاع الجزائر، ممنوع عليكم. راني نقولها لكم انا وعلى بالي بالخبايا شتا كاين عندكم في المقر تاعكم تاع الهداف. ممنوع عليكم باش ديروا الاعلام تاع الجزائر، مانعين عليكم باش ديروا الاعلام تاع الجزائر. ما تجوش اليوم تبغوا توجهوا الناس، نتوما عمركم لا وجهتوا الناس، حطمتوا حطمتوا. كنت نقولها لكم، هذه الاذاعة تاع الهداف حطمت ال sport في ال centre في Alger، حطمت ال sport، الانديه، حطمت الانديه. ما نقولش هذو الاذاعة تاع الهداف هي اللي حطمت ال sport في Alger باسباب متسببه، بناس راهم يدمروا باش يحطموا ال sport في ال centre، ماشي ناس داخليين، خارج الجزائر، من طرف شركة أريد تحطيم الرياضة في الجزائر. ومين يبداوها؟ يبداوها من ال centre، بداوها في ال centre، صايك بداوها تخلاط. ال président اللي يجي مشي مليح، l'entraîneur اللي يجي مشي مليح، جيب ذاك l'entraîneur لقي، دير فتنة ما بين équipe و équipe، دير منا، دير منا، دير منا، دير منا، الفوضى تنوض. ها الفوضى كي تنوض، شوف هذه هي. حنا نوجهو ناس يا ودي ما تصنتوش لهذو، هذو ما عندهم تاراي. خاطش علاه؟ شنا بوحنيكه في الحصة تاعه من يديرهم كي سردوك، وميقابل السبع شناه كيهود تحتو كما صحات له الميكرو وي هاك. نعرفو شكون اللي يدير هاكا هاكا، ما بقاش نقولو شكون اللي يديرها، راهي باينة ولا غير هاك. السؤال يعطيه في الحاج محمد راوراوة وخايف منه في السؤال، يعطيه في السؤال وخايف منه. شنا ناس شناهم. هذه ربي يكشف، ربي يكشف الانسان اللي يكون يكذب. الناس اللي كانوا يكذبوا علينا راهم في 3 سنين ولا 4 مغلطين. بعض الشباب اللي كنا نقول لكم باللي هذوم يكذبوا، هذو ما مشاو يقولوا الحق، الحق هم داسينه. هذو يتكلموا شوية حق باش يجيبوا الباطل، هذو يتكلموا الحق باش ياتون بالباطل. اما لا، اليوم راهم ينكشفوا غير بشويه، وراه يبان شكون اللي كان يخسر وشكون اللي كان يسقم. هيا وحنا اسمح لي، وحنا نتمناو ان شاء الله بربي مكاش هذه الفتنه، اللي قد الشعب يكون واعي. هذو اللاعبين راهم يدوا في الدراهم، وشكون الخاسر؟ الخاسر الا المناصر، والخاسر الا الفريق. les présidents راهم يدوا كاع في الدراهم، عندهم les intérêts تاعهم. اما لا، نتمنى الشعب يكونوا كي الخاوه، مكاش مشاكل، مكاش. رانا نطلبوا في الخير. الناس اللي راهم يتبعوا فينا يهضروا فيك الخير، حنا نطلبوا في الخير لبلادنا، رانا نطلبوا الخير لبلادنا. في طعم الناس ما تهر... في طعم الناس ماشي غدوه ان شاء الله تولي هاربه وتبكي على ذي البلاد. نعطيكم اضعف حيوان فوق الارض، اضعف حيوان، سيدنا سليمان في وقته انحرقت غابه، وفهموا المعنى تاعي راهي رايحه. انحرقت غابه، كاع الهوايش تاع سيدي ربي هربوا من ديك الغابه، قعدت الضفدع، الضفدع وهي الجرانه، كما نقولوا حنا الضفدع وهي الجرانه، ما هربتش، قعدت في ديك الغابه، النار وكلش قعدت. على خرجت تصيب حاجاكم، تصيب الضفدع مبربشه مطاشيه بلكحل ومطاشيه. جاها سيدنا سليمان كان يهضر مع الحيوانات، قال لها لا ما تخرجيش، وكانت النار في الغابه. قالت له، قال لها انحرقتي، قالت له حرقت بطني. لا، حنا اللي نتعايشوا الامثلة كاينين هذه. وتحية الجزائر وكاع ولاد الجزائر، ونعيشوا خاوه خاوه كما يقول لك. ونهديها الاسماعيل تاعنا تاع لايسو غاشي باري، ونهديها لعمي محمد تاع البويره، وولدو تاع الاذاعة تاع البويره، وعمي توفيق قريشي، وتحية الجزائر. صحيح.